طيب نختم فقرتنا الأولى بجديد الفنان عبد المجيد عبد الله بعنوان أخذت القلب، من كلمات الشاعر الكبير أنور المشاري وألحان أيضا الفنان الرائع أحمد الهرمي، وعندما يجتمع هذان الرائعان مع صوت عبد المجيد أكيد النتيجة بتكون أكثر من رائعة. أخذت القلب تاركني لمن، اختصرها وخذني لك صورة وصوت، ياللي حبك عندي لا يمكن ولن أرضى إني بغيرها أحيا لين أموت. ما أخذت القلب تاركني يمكن ولن أرضى إني بغيرها أحيا لين أموت. إني لك قررت أسجني علن وباسمك أختمها على روحي. الله، يعني ما أعرف صراحة وش أقول وش أعبر. دام أخذت القلب تاركني لمن، اختصرها وخذني لك صورة وصوت. كلمات أكثر من رائعة، واللحن والتوزيع أيضا، وكفاية أنها بصوت الفنان الكبير عبد المجيد عبد الله. أتوقع أنها راح تكون أغنية الموسم والشتاء. مكملين معاكم مشاهدينا، وبعد الفاصل إفشاء الأسرار جريمة يعاقب عليها القانون.